لو ما لقيته كاتب اسمي في الوسار ما بخليه. محمد العبيد اسمك، سامع يا محمد؟ اها في محمد ما بيعرف يوسر، وفي محمد بيوسر لما بيكتب الاسامي. التحية للوسارين والوسارات. شكرا نفس الملامح يا اخ، شايل ال live كله في راسك ما شاء الله. اي مرة بتوسر من هنا احب اقول لك انت المرة الصح، انت ال strong independent woman. تفزع الحطب، تنقل المويه، تلدي 17 سافع من عمرك 14 سنة انت بتلدي، لما يبقى عمرك 55 بتعرفي توسري، بتعرفي تحلبي، بتعرفي تصرري، بتقرعي الغنم، بتربطي البقر. انت strong، انت ال strong independent woman الصح، المرأة القاهرة الناهرة، المرأة المتمكنة. الباقي ده كله كلام ساي، ما قريتي، ما بتعرفي اي شيء في القراية امية، لكن انت strong independent woman، انت المرأة الصح. شكرا لؤي. انت بتوسر وبتعرس. يا سلام نظامة. هو انا شايفة نفسي ما قادرة اتكلم في ال live، بحاول القط الكلام تلاقيط. محمد الشكري شكرا. لو ما جابك الحنين بيجيبك الوسار. شكرا يا اخ، تسلمي، وانا كمان بحبك. التوب وقع، التوب وقع يا كافي البلا، الفضايح ما فارقانا يا عز بالله. جد عفوا والله، جد عفوا. شكرا نور الدين. عاد كر بري بري، هذا لابويا العمدة كان شاف اللقطة دي ما انتهينا. ام رويس ماله رويسي، ما هذا حالاته. بيشبه الصورة في القصة في الفيسبوك. سوداني وخليك سوداني. لا أنا بحب أريبة أريبة أريبة. أنا قاعدة في بور سودان يا مصطفى، قاعدة مؤقتا. قالوا كبشرني، هاي ما مشكلة، ما مشكلة، ما مشكلة، الله في. انتوا كبشروا ونحن بننكروا. يا سلام تسلم يا ست اللهيج السكري. شوف الغزل ده بالله، ناس فاهمين في التعليقات، مش اللي بيقول لي يا خالة يا خالة. عمار شكرا. وانا كمان بحب اكون سوداني سودانيز. سلام عليكم. شكرا حسن، شكرا عمار، شكرا جغران. هاي دمي خفيف، بحاول اخفف دمي. ناصر شكرا. يوسف دفع الله. فتحي. انا خالتو كاشا يا ابو وسن. كويس. موضوع خالة ده داير له حلقة، لانها كلمة جارحة. انا ما قاعدة انجرح، لكن جارحة لبعض الاشخاص، يعني لبعض النساء اللي في عمري وفي سني. يعني نحن ناس اتقدم بينا العمر وما يمكن نكون ما انجزنا ويمكن نكون انجزنا، لكن ما ممكن تتواجه زول بصريح العبارة كده بعمره. المواجهة دي حر يا اخواننا في الحاجات الزي دي، ما تواجه زول بقبيلته، ما تواجه زول بعمره، ما تواجه زول بانتماءاته.